بو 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 بو. اهلا وسهلا بيكم، season جديد وجو جديد، و shout out ال obsession الفيلم و shout out اي obsession في العالم هذايا. ايه، عدنا عدنا عدنا، والله توحشت الكورة، خاصة المتعة معاكم. إيه، ان شاء الله يكون بداية، يكون موسم طويل جدا ويكون موسم حلو علينا الناس الكل. خلاص، 46 انتصار في جميع الفروع، فما logo l'Étoile مكسر و obsession، وفي وسط ال O فما logo l'Espérance مع ال X، مش X هيك تاع اللوحات تاع الجيش، ضلوع تاع الديد الريبر. انه دنهو يكون هذا اخر مقابله لي قبل الانتقال الى المغرب وبالتحديد الى الرجاء، والا هنالك اخبار اخرى. هذا اخر خبر نعرفوا انه دنهو باش يغادر والمستوري ماهوش معوض دنهو، معناها المستوري باش يجي باش يعوض عادل بالطيب، وباش يكون فما راس حربة برازيلي هو باش يكون راس حربة الأجنبي تاع الترجي. معناها باش يجي لنا زوز رؤوس حربة إذا كان خرج دانهو اللي هو برازيلي وحازم المستوري، وإذا كان ما خرج دانهو باش يجينا حازم المستوري. الحقيقة مع حازم المستوري وراس الحربة هذايا باش ندخلوا في مرحلة إنه full، فمش حتى مركز فيه غلطة à part l'ailier gauche اللي ما جبناه. يلا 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 يلا، مال المريول الجديد وال saison الجديدة والجو ربوخ. مانيش فاهم هل انه الترجي ترد على المولديه؟ قالت لهم، قالت المولديه، قالت اذا كان الترجي باش تلعب البليلي باش نشكي بيها. donc هي لعبت البليلي وعطاتو capitanat نتاع وريني شو باش تعمل، وريني اخرتك. البليلي ولدي و joueur ي وعندي ما يثبت. j'impose البليلي، نحط البليلي، نعرف j'impose المغط. للبطولة هذا الموسم، ان شاء الله نستمتعوا. يعني حبيت tenue ال gardien يكون اكحل الحقيقة، mais قاعدين ينوعوا، tenue ازرق فاتح. لو هذا هو ال press، يا دانو يلعب الشحن تالي، دانو نكسر لك الفم نتاعك. لو برشا يا بابا يا بابا يا بابا، ديما مغرب، هيا يا مغربي بسخ. يلا بليلي، توحشتك كده عصبت، توحشتك. نفخة تف تف. اوه على ال press، اوه يا اخي حاسس مش نقول خاف هذيك نخسروا بعض نكتب في السب. يا اخي ايش لابس ميش؟ يلا يلا، هاي تو انت اول كرة تجيهم ملكونا but. لا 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 لا، ربي يستر ربي يستر. الطرف يكون النجم والترجي في المباراة هذه. كرة ترجع من جديد لشيخاوي حاج محمود، تغيير. ياي التيكي تاكا ريجي كامف الريجي راجا، 1-2، نعملوا 17 18 passe وماركيو. OK، build up من الاول جديد، نعاودنا، يلا axial، 1 2 نيكلا واحدة العيفي العيفي touch العيفي، لازم العيفي بس هذا comme si بلي قالك اسمع البليتي بتاعك خليها عندك، شو ماركي but من بعيد. ما عادش تستنى الكورة تجيك. يا بابا يا بابا على الحاج محمود، يا بابا يا بابا. اوه اوه الكرة الثانية في المتابعة نضال. نثار نثار، صح gardien. لا لا صعب لا. يا نغلط ونصلح، نغلط والدنيا دروس، منك متملح حبي يقول لي شنو نعمل بالبوس. ربي خلاص حال جيجيا. نعم، ونفس الشيء كذلك النجم على الاسماء يعني yellow card. سيدريك حسن ياسر بن شوق هنيد غفران agressif. يا العيفي في الهجوم من العيفي، العيفي في حوار مع كشريدي، يحاول العيفي نعم. ريان جارة مواليد نوفمبر 2007، متوسط ميدان. الله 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 الله، استر يا رب، استر يا رب. اي مميش كرا، اي بابا ادي عام عامك، انا نعطيك الزبدة العربي. المم راك خو ماكش عدو. اسمع الاكسيال اللي على اليمين راهو باش تعبني، راهو عذبني ثاني كورة. اي بابا صح مميش bellissimo. استر يا رب. اوه يا غالي يا غالي يا مميش، امشي بابا امشي، قالوا باش قالوا وذني. يلا الصحراء باهي، الصحراء دانو اجري. وصوت التيرنجا ولا تاكل ولا تاكل العنكوش. دول شلق. ابرز عنصر في صفوف النجم في الشوط الاول، هدد بشكل واضح مرمى امان الله مميش. تألق في الزوز كرات نتاع اشرف بن ذيب. هذه كره من وجدي كشريده الى اسامة عبيد، اسامة عبيد يوصل الكره من جديد. لا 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 لا، يحاول في هذه اللحظات يخرج من مناطقه الى اشرف بن ذيب، يدخل مناطق الجزاء. اشرف في التحذير، الكره penalty penalty، تزح تزح بن علي يا اخي، جبري متخلف خرا. هذا كرة ميتة، كرة ميتة بتاكل عليه. الرياضي الساحلي تو نشاهدوا من اللي كنتش تربح والله ماتش تاع score. اشرف بن ذيب الكرة في التحذير، ما تشط له سيق وما كورة اصلا. اعطيني دعاء خلينا ندعي ربي بعد علينا بليه يا ربي. ليه ليه يا ربي، ليه يا ربي، ليه مميش مميش راك مميش قول راك اعطيك كعبة. اوه المم 90 حتى. نصلي فجر وحاضر، صلي فجر وحاضر حتى في 90. انا دعيت هو دعاه وربح. عماد فراج مقطوعة الكره من اشرف بن ذيب، اشرف بن ذيب جرى يطلب الكره، الكره في العمق، كره خطيرة لاسامة عبيد، والهدف الثاني، الهدف الثاني بطريقة ممتازة جدا ليغارد اسامة عبيد امان الله مميش. التمريره كانت ذكية، كانت ممتازة من اشرف بن ذيب رجل المباراة دون لا حول ولا قوة إلا بالله. فرج وحده يحضر الكرة في طبق. شوف ال contrôle من أسامة عبيد، هدف فيه برشا فنيات من أسامة عبيد الثاني للترجي التونسي. خطأ بدا من عماد فراج، خذاها أشرف بن ذيب، شوف كيفاش هز راسه، خذا الكرة، توزيعها في العمق، شوف ال contrôle بالساق اليمين وباليسار يحط الثاني. اسامة عبيد لفائدة النجم الرياضي الساحلي، هدف فيه برشا صنعه. شبيه بنت اسبيرونس الزح. طريقه سجل اسامة عبيد في مرمى مميش، ثاني اهداف النجم. ولمسه السحريه في الدور الاول لاشرف بن ذياب بكره الى اسامة عبيد، contrôle ثم الكره في الشباك بتسديده مميزة، يعني كانت فيها برشا ثقة دارت بين الفريقين هنا في ملعب رادس. كان الفوز للترجي 0-1 بامضاء البرازيلي اللي غادر الفريق يان ساس، وتعادل في اولمبي سوسة. وهذه كره من جديد لفريق الترجي، خطيرة تميد هيا جبري حش وياي وقف بابا امشي نقطة البداية من جديد. امشي يقتنص كرة صحة اشرف صحة صحة حاجة عليه فهم شيء؟ اي صحة gardien حلو ال passe امشي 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 صح معز الحاج علي صح bro. والله اشرف شنو ما نحبوش يمشي هيك ما مشيش. وهو اللي شوف الحاج علي هو اللي مهد اشرف الجبري قدام بهتة لانكيتا ما تسيش بيت. يلا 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 من متعه في هذا الكلاسيكو. هي الثالث امشي يسابق ولاحق وذاك هو امشي. من اجمل الكلاسيكوات يا في تاريخ فرنسي. براكوني في المقابل. يلا كوناتي. تو passe تعمل كل شيء الساعة. يلا. من صبري بن حسن، اختيار الكرة، التسديد والهدف الثالث لفريق الترجي الرياضي التونسي. يتمكن من التسجيل معز الحجري. يا ربي يا ربي، الحمد لله. 81 دقيقة. ساعة. حارس l'Étoile. جماهير الترجي مع الهدف الثالث المسجل في هذه اللحظات. كانت هجمة سريعة عادت من مدافع l'Étoile في مرة أولى، كانت من جانب بكار ديارات ثم صبري بن حسن في ارجاع الكرة. هناك خطأ على مستوى ارجاع صبروش يا باهي. واللي كما يا الحب. ما عرفش يتعامل. اي من ال terrain ولا من المحاولة الأخيرة مع ضغط من لاعب الترجي اللي خدمها كانوا في الشوط الثاني معز الحاج. من معز، من ابو العز ولا من ابو العز. اوه يو يا ابو العز يا بيه يا بنين، يا ابو العز يا بيه يا بنين. وترجع من جديد doublé. الترجي بعد ما كانت اسبقيه لفريق النجم منذ هذه هي دخلتك، هذه هي دخلتك للجمهور. كانت هي صح. العنوان من جانب النجم الرياضي الساحلي. اخطا باباكير ديارا في الهدف الاول. يا تو كان فرض كان تخيرني 3-0 ولا 2-0 ولا 3-2 هكا وجو وجريزبك ما فماش، نختار 3-2 بالطبيعة. نعمل شوية جو وكنت 53 دقيقة من هذه المباراة، مباراة القمة، الكلاسيكو اللي تقريبا يعني نلقاوه في الجولة الأولى في البطولة. أربعة سابقين، 55 56. هيا سلكت معانا، يلا يلا. 63 64 في يلا. فازت. يا ياي. والكرة نتابعوا. برشا 2009. هذه هي صلح غلطك الصدراج. الى كشريده، ينطلق كشريده، يحاول يمرر في دار الدفاع. ديكولو بالله صح. سدد في مرة اولى ثم في مرة ثانية. صح ميش، صح صح بن علي، سامحتك سامحتك بن علي، سامحتك سامحتك بن علي. المحاولة الاخيرة والمتابعة والانطلاقه، هذه كره ملا كبسة. يذكر فيشكر. ملا كبسة. كشريده مرر. فرج. الترجي بن صح بن علي. عادت في مرة اولى ثم نعم ميش يغور راك. وامان الله كان موجود.